بزوج حبات بيض اروحوا نديروا اكثر من 15 حبه cupcakes بنكهه الليمون. هذه الوصفة كنت نخدم بها les commandes في 2019، يجيو خفاف ريشه. سجلي الوصفة باش تجربيها لولادك وتبعيني. راح تكسري زوج حبات بيض مع كاس سكر، رشه ملح و la vanille مع مبشور حبه ليمون. تخلطي حتى يذوب السكر وتزيدي كاس غير ربع زيت مع عصير ليمونه وحده yaourt nature. تزيدي تخلطي وتجمعي العجين بزوج كيسان فرينه مع كيس خميره الحلوى ولا 10 غرام، وتزيدي تخلطي حتى يجانس الخليط. واختياري تقدري تزيدي 50 غرام تاع حبيبات الشوكولا البيضاء. وعجين ال cupcakes تاعي راهو واجد، شفتوا شحال ساهل. دركا في كل حبه حطوا زوج مغارف كبار ودخلوها طيب على 180 درجه. بالنسبة la meringue، هذه القاعدة احفظوها، كل كيل تاع بياض بيض ديروا ضعفو السكر. انا درت زوج بياض بيض قستهم ودرت الضعف تاعهم سكر وطلعتهم على اقصى درجه حتى تحصلت على هذا القوام. وحبيت نحشي ال cupcakes تاعي ب crunchy الليمون من عند غوستو، هكا يجيو مقرمشين من داخل وفيهم كريمة الليمون، يجيو بزاف بنان. فاتت 20 دقيقة وطابوا ال cupcakes تاعي، لازم يجيوكم هكا بلاطين، فهمتوا؟ هذو des cupcakes ماشي des madeleines. نحفرهم ونحشيهم بال crunchy تاع غوستو، نعاود نغلق عليهم ونزينهم ب la meringue كيما راكم تشوفوا. ما بقى لي غير نحمرهم بال chalumeau وال cupcakes تاعي راهم واجدين. هنا التزيين اختياري، انا زينت بشرائح الليمون مع ورقة نعناع وقدمتهم. جربوهم لولادكم في العطلات، تقدروا ديروا لهم الذوق اللي يحبوه. وهذا ما كان.